الحيتان قربت تحل لغز علاج السرطان. في لغز في العلم اسمه مفارقة بيتو، فكرته ان كل ما الحيوان يكبر في الحجم عدد خلاياه بتزيد، والدي ان ايه بتاعه بيتنسخ اكتر، وده المفروض يزود الطفرات اللي بتسبب السرطان. يعني المفروض الحيوانات الكبيره تموت بدري من السرطان. لكن في نوع من الحيتان اسمه البوهي. الحيتان دي مش بس ضخمه، دي كمان بتعيش اكتر من 200 سنه بدون ما تصاب بالسرطان. وعشان العلماء يفهموا ازاي ده بيحصل، حاولوا يقارنوا بين خلايا الحيتان وبين خلايا الانسان، فعملوا طفرات سرطانيه بشكل متعمد. لقوا ان خلايا الحيتان مش بتستحمل الطفرات المصطنعه دي زي خلايا الانسان، وده كان غريب جدا، لانه معناه ان السر مش في قوه خلايا الحيتان، وانما ممكن يكون السر في انها اصلا مش بتتعرض لطفرات كتيره زي اللي بيتعرض لها الانسان. عشان كده العلماء غيروا الخطه وبداوا يقيسوا معدل الطفرات الطبيعي اللي بتحصل في الحيتان، والنتيجه كانت ان حيتان البوهيد معدل الطفرات عندها اقل بكتير من الانسان. والسؤال المنطقي كان ليه؟ فالعلماء عملوا في المعمل واحد من اخطر انواع تلف الدي ان ايه، اسمه الدبل ستراند بريك او الكسر المزدوج للدي ان ايه. وعشان تفهم، فالدي ان ايه عباره عن شريطين لولبيين، لو الشريطين اتكسروا الخلايا بتحاول تصلحهم بسرعه بطريقه اسمها الالتحام غير المتماثل او النون هومولوجيوس اند جويننج. الطريقه دي في الانسان بتلزق الشريطين وخلاص، زي ما تلزق مرايه مكسور، فالطبيعي انها بتطلع مش مظبوط. لكن في الحيتان خلاياها شاطره جدا في الالتحام غير المتماثل، لدرجه ان الاصلاح بيطلع نظيف ومن غير اي اخطاء تقريبا. والسر هنا كان في بروتين اسمه الكولد اندوزيبل ار ان اي بايندنج بروتين. الغريب ان الخلايا البشريه عندها نفس البروتين لكنه ضعيف وكميته قليله، ولما العلماء حطوا نسخه من البروتين ده جوه خلايا الانسان، الخلايا بدات تصلح الدي ان ايه بشكل احسن وبتعمل طفرات اقل. ولما جربوه على ذبابه الفاكهه، العمر الافتراضي بتاعها زاد بشكل كبير، وده معناه اننا ممكن نتعلم من الحيتان طرق جديده لمحاربه السرطان في البشر. انا محمد شرف بقدم محتوى علمي، لو مهتم بالنوع ده من المحتوى ما تنساش تتابعني.